السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، متابعين قناة أثاث ثقة. خوتنا اليوم السبت، والسبت في الميدان تاع الأثاث معناتها l'affaire، معناتها ماشي l'affaire، معناتها les affaires. خوتي une chambre كيما هذه شحال نعطوا لها سومه؟ 15، 16، 17، 18، 19. خوتنا une chambre كيما هذه في la couleur blanche ما تصيبهاش تحت 15 مليون 800، ما تصيبهاش، ما تصيبهاش عند اثاث ثقه. خوتنا déjà واش نسموها هاد la chambre؟ ضربت لي في بالي نسميها السلطانه، واثاث ثقة قبلت لنا انه نسموها السلطانه. une chambre اللي بزاف هايله، شوفوا فيها التيجان اللي بزاف هايلين، شوفوا la garde-robe تاعها خدمة متناسقه، خاصة الباب الايمن والباب الايسر، وهذا التاج الثاني اللي راهو تحتها عالية على الارض، تنقي تحتها facilement. وشوفوا السرير تاعها بزاف متناسق مع la garde-robe من ناحية هذا التصميم، شوفوا ما شاء الله. ونزيدوا نشوفوا la coiffeuse اللي هي اقرب حاجة للمراة الجزائريه، هاي لكم la coiffeuse تاعها، coiffeuse style bureau، ب le coffre maquillage لهنا، ب le tiroir secret، ب les deux portes، يعني حاجة ما شاء الله، حاجة حلوة هايلة وتستاهلوا كل خير متابعينا الاوفياء. la chambre à coucher موديل السلطانه عند اثاث ثقة ما راهي لا ب 16 و800، لا ب 15 و800، لا ب 14 و800، راهي ب 13 مليون و800. اتصل الان، الارقام راهي في اول تعليق مثبت وبالبركه عليك. نبداو خوتي، مش ما ننساوش عندكم النقل والتركيب مجاني ل 48 ولايه، le transport وال montage على اثاث ثقة ل 48 ولايه. نبداو ب la garde-robe تاعها، كيما راكم تلاحظوا فيها زوج مترات و50، فيها 2 متر 50، عندكم فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. شوفوا خوتي التصميم تاع الباب تاع اليسار والباب تاع اليمين. bien sûr عندكم ال LED هنا في la couleur jaune اللي يعكس باش تولي la chambre رايحة شغل في البيج. الله يبارك خوتي، شوفوا هذا التصميم اللي هنا على شكل veinage تاع اللوح، خدمة ما شاء الله. ونقدم تحية للمصممين واللي فيناو هاد la chambre à coucher. شوفوا تحت خوتي فيها un tiroir اللي بزاف هايل، les tiroirs في l'armoire حاجة مهمة دوكا ولات. شوفوا خوتنا même le côté تاعها نزيد نصوره لكم. خوتي هاد la chambre ما راهيش تاع 13 و 800، هاد la chambre تستاهل اكثر، ولكن اثاث الثقة قررت انها تعطي لكم كل حاجة بالسعر قل من اللي يكون السعر تاعو الاصلي. تستاهلوا كل خير. شوفوا خوتنا على اليسار واش فيها، عندكم فيها quatre étagères، ماشي ثلاثة ماشي زوج، quatre étagères ب le bas تاعها شحال؟ خمس طبقات. نزيدوا خوتنا نشوفوا الوسط لتوضيح فقط. عندكم هذه ال spot هذه même في النظرة الليلية عندها نظره شابه، même كي تفتح الباب في الليل راح يتبان لك les affaires تاعك. يشوفوا الوسط تاعها، الوسط تاعها خاوتي بزاف النساء دوكا يحبوا التعلاق. هاو ليكم خاوتنا عندكم espace كبير، la tringle تاعكم plus étagère. الله يبارك خاوتي، قسمه هايلة. ونزيدوا نشوفوا خاوتي ايضا على اليمين واش فيها. على اليمين متابعينا الاوفياء شوفوا la finition، اتاكدوا من la finition خاوتي. c'est vrai كل عين تشوف خير، ولكن الصورة ثاني ما تكذبش، الصورة ثاني تتحدث. ما راكش تشوف في تصويره، راك تشوف في فيديو بتقنية ال HD مع محل اثاث ثقه. عمال اثاث ثقة يقولوا لي علاش تصور لهم 60 FPS؟ العمال تاع الميديا نقول لهم نصور لهم 60، خلي المشاهد يستمتع، خلي الميكرو يتعب ولكن المشاهد يستمتع. 60 صوره في الثانية راك تشوف الان على المباشر، الان 60 صوره في الثانية، يعني الدقة تشوفها وال défaut تشوفه وتشوف كلش، وال défaut مع اثاث ثقة ما كاش 99% خوتي. عندكم لهنا 3 étagères plus le bas، اربع طبقات. الراية ما نحكي لكمش، الراية ما نحكي لكش، كون الباب حاجة متينة الله يبارك، متلنا لكم مليح في الراية ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دركا نروحوا للباب الايمن ايضا. الباب الايمن le bois rouge واضح جدا. ها على اليمين عندكم ربعه les étagères plus le bas يولوا خمس طبقات. هاد la chambre نحوس فيها max de j'aime et max de partage. 100 اعجاب ما تكفيش، 200 ما تكفيش. نحوس يا خوتي هاد la chambre توصل. للكثير من المتابعين تاعنا. ونقول ونعاود 13,800 ما جبنا لكم chambre واحدة برك، جبنا لكم تقريبا حتى 20 chambre ماشي مشكل، حتى 20 chambre ماشي مشكل، تدوها كامل بسعر 13 مليون و800. نروحوا للسرير تاعنا. السرير تاعنا يا خاوتي capitonné بال anti-tache واي capitonnage، خدمة نقية بزاف، نقية نقية، خاصة l'encadrement تاعو اللي راهو en bois rouge بزاف هايل، وجاي متناسق ثاني مع les tables de nuit. فيه متر وستين على متر وتسعين. les côtés تاعو ثاني كامل capitonnés بال anti-tache. هاهم ليكم les côtés تاعو capitonnés بال anti-tache، مرفود على الارض ب des pieds في l'incassable. هاهم ليكم خاوتي les tables de nuit. les tables de nuit هذه هايلة هايلة هايلة، تحس بلي حاجة متعوب عليها. تفضلوا. toujours التصميم على شكل veinage تاع اللوح. عندكم هذا التصميم اللي هنا على شكل تاج، le fond تاعو miroiré. عندكم ثاني خاوتي هذا المراية اللي هنا بزاف شابه، دير انعكاس هايل في la couleur bronze. روح عند مول الزجاج قول له الزجاج في البرونز يعطيك فكرة عليه. نزيدو نواصلوا متابعينا الاوفياء بعد ما شفنا السرير اللي بزاف متناسق مع l'armoire بالتاج تاعها. لتوضيح فقط l'armoire تاعها ثاني تشعل بال LED، فيها le LED. نزيدو نروحو la coiffeuse. la coiffeuse هذه يا خاوتي مخدومة في le style bureau كيما قلت لكم، راه tendance. شوفوا الاعلى تاعها، تفضل شوف la finition، خدمة bien finie، لمسات خفاف بال doré. هاي ليكم خوتي. ايضا هنا عندكم le coffre maquillage. نسينا ما هضرناش على القاعدة الزجاج، القاعدة عفوا، ولفنا الزجاج، ولكن الان حاجة جديدة في ال marché. نسينا ما هضرناش على القاعدة تاع table de nuit، ولكن راح نعوضوها بالقاعدة تاع la coiffeuse لانه نفسها تاع table de nuit. قاعدة ب le faux marbre خوتي، هذا رخام اصطناعي وما راهوش حاجة اللي ثقيلة ولا حاجة خفيفة، déplacer ها facilement وما تحول ما تزول باذن الله. خوتي هاي ليكم فيها هنا un coffre pour maquillage لهنايا، وعندكم من هنايا على اليمين وعلى اليسار عندكم deux portes، زوج بيبان اللي فيهم الداخل étagère. Plus هنا متابعينا الاوفياء عندكم هذا le tiroir secret، ما يبانش tiroir حتى تفتحوا باش يبان لك ويظهر لك باللي tiroir. خوتنا شفتوا la coiffeuse اللي بزاف هايلة، شفتوا le lit وشفتوا l'armoire كما لاحظتوها. خوتنا السعر تاع هاد la chambre à coucher هو 13 مليون و800، 13 مليون 800 فقط، بالنقل والتركيب مجاني ل 48 ولاية. وعندكم ثاني متابعينا الكرام le pack promotion اللي فيه sommier coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم le pack D 25 اللي فيه sommier coffret، matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. نشكركم خوتي على متابعة هذا الفيديو اللي كان رائع بزاف، بحضوركم، باعجاباتكم، تعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.